السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله متابعيني. اليوم راح نعمل وصفة اللحوح بكل أسرارها، وكيف إنه راح يضبط معاكي في كل مرة راح تعمليه وراح يطلع معاكي قوامه بالشكل هذا مضبوط. شايفين؟ وكيف راح يطلع معاكي اسفنجي وعمره ما راح يتكسر منك مهما طبقتيه، مهما عطفتيه، مهما عملتي فيه لا يمكن يتكسر منك، وترجعي تفتحيه مرة تانية بنفس الشكل. راح نعمل اليوم وصفة اللحوح بكل أسرارها وتفاصيلها. لا تنسوا اللي ما اشتركوا في قناتي يشتركوا فيها وتعملوا لايك وتفعلوا الجرس وتنشروا فيديوهاتي عند أصدقائكم. يلا ما راح أطول عليكم، نروح نشوف الوصفة مع بعض. نسمي الرحمن ونصلي ونسلم على نبينا محمد ونبدأ بوصفتنا. راح نجيب صحن العجن نضيف عليه كوبين من الذرة، أي نوع ذرة عندك، ذرة حمراء، ذرة صفراء، شعير مطحون، نخلطهم مع بعض. ذرة اللي هي الرومي اللي هي الشام في بعض المناطق بيسموها، نسكبهم هنا اللي هم كوبين من خليط من أنواع الذرة زائدا الشعير. كمان بنضيف عندنا هنا كوب من الدقيق الأبيض وكوب من الدقيق الأسمر. هنضيف عليهم كمان عندنا ملعقة من الملح وربع ملعقة من الخميرة. في عندنا هنا هذه اللي هي الخميرة أو اللي يسموها في بعض المناطق العاقدة. هذه اللي هي باقي العجين اللي استخدمناه في المرة السابقة، تبقي من العجين شوية علشان تعجني فيه المرة الثانية. هذا اللي راح يعطي للحوح طعم ونكهة ونفس الوقت قوام اسفنجي. راح نسكب الماء اللي في السطح ونستخدم العجين اللي مترسب تحت. شايفين هذا العجين؟ سكبت الموية وبقي عندي العجين راح نستخدمه. وصفة اللحوح سهلة، بس ضروري إنك تتقيدي بالخطوات كلها. الآن نعجنهم مع بعض. ضروري الماء عندك يكون ماء دافي وشوية يعني ساخن، بس مش ساخن بدرجة إنه يلسع يدك، ساخن بس مقبول. نصب الماء ونبدأ نعجن. نزيد كمان. ضروري تتقيدي بكل التعليمات عشان يطلع عندك أحلى لحوح. استمريت بالعجن إلى ما حصلت على عجينة بهذا الشكل. شايفين عجينة بهذا الشكل. الآن راح أصب عليها من الماء شوية وأعمل لها أخزاق كده بهذه الطريقة. شايفين معايا؟ أغطيها وأسيبها لمدة 2 إلى 3 ساعات. راح تحصليها انتفخت وحجمها تضاعف. هذا اللي احنا محتاجينه. سبت العجين إلين ما تضاعف حجمه بالشكل هذا. أخذ معايا تقريبا 2 ساعات. طبعا يختلف من دولة إلى أخرى، في مناطق حارة وفي مناطق باردة. المناطق الحارة ممكن تاخد معاهم ساعة، مناطق الباردة ممكن 2 ساعات، على حسب منطقة من منطقة إلى أخرى. فأنت ما تقيدش بالوقت حقي اللي أنا قلت عليه، لأنه يختلف من منطقة إلى أخرى. ضروري يكون معانا ماء زي ما قلت لكم أول، يكون دافي على سخونة شوية، مش دافي إنه هو يعني على برودة، دافي على سخونة شوية. نبدأ شايفين كيف الموية اللي حطيناها من فوق تشربها العجين تماما. أول حاجة راح نبدأ نخلط العجين بحيث إنه يكون كله قوامه واحد. بعد ما نخلطه بهذه الطريقة
راح نبدأ نصب عليه الماء الفاتر على شوية شوية ونخففه بهذا الماء. شايفين؟ نسكب كمية ونبدأ نخفف العجين علشان نقدر نلحه بعدين في الطاوة عندنا أو الصاج اللي عندك. شايفين القوام لسه عندنا ثقيل، راح نحتاج إلى موية كمان. نصب على الخليط موية إلين ما نوصل إلى القوام اللي إحنا محتاجينه في هذه الوصفة. خففت الخليط العجين إلين ما حصلت على هذا القوام. شايفين؟ قوام نوعا ما سائل. راح أسيبه إلين ما يتضاعف، يبدأ يطلع فقاعات ويختمر، ونرجع نلحه مع بعض. شايفين كيف صار معايا خليط اللحوح، كيف طلع فقاعات واختمر وصار جاهز عندنا بهذا الشكل. نحركه علشان المترسب تحت يطلع فوق ويتعادل الخليط عندنا بهذه الطريقة. الآن راح عندنا طاوة هنا أنا شغلت عليها النار، أسيبها تسخن معايا أولا قبل ما ألح فيها. طبعا ضروري الطاوة عندك تكون نوعيتها جيدة. نمسحها مسحة زيت بسيطة جدا، ونبدأ نلح اللحوح بهذه الطريقة ونسيبه إلين ما يبدأ يستوي. شايفين معايا كيف بدأ اللحوح ما شاء الله يطلع عيون. لما يكون باقي شوية من العجين نغطي عليه ونسيبه يستوي. الآن سبتها لمدة أقل من دقيقة. شايفين كيف الأطراف خرجت لوحدها وأخذت لون من تحت بهذه الطريقة. نوطي النار ونطلع اللحوحة، ورح نعمل حبة كمان بنفس الطريقة. ناخد المنديل اللي عندنا، ناخد المنديل ونمسح عليه بهذه الطريقة، ونعمل كمان حبة نفس الطريقة اللي عملناها المرة اللي فاتت. شايفين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. نسيبها إلين تطلع العيون ونغطي عليها تكمل سوا بعدين. نغطي عليها شايفين ما شاء الله اللحوحة وجمالها. راح أكمل الكمية كلها بنفس الطريقة. بعد ما لحينا اللحوح كامل، هذه العجينة اللي قلت لكم عليها اللي راح نسيبها على جنب، ولما نحب نعمل لحوح تكون عندنا راح نحطها بأي صحن، أي برطمان عندك، أي علبة عندك بهذه الطريقة. شايفين؟ ونضيف عليها موية وبس، نغطيها ونسيبها على جنب. حبينا نعمل لحوح اليوم الثاني، اليوم اللي بعده، بعد يومين، بعد 3 أيام، نصب الماء اللي في السطح ونستخدم العجين اللي تحت.
لحوحنا صار جاهز، عملناه مع بعض بكل تفاصيله وبكل أسراره. ضروري تتبعوا الوصفة بكل تفاصيلها علشان يزبط معاك اللحوح. وفي كمان معلومة لازم أقول لكم عليها، إنه الطاوة اللي تستخدمي فيها اللحوح ضروري تكون للحوح فقط، ما تستخدمي فيها أي حاجة تانية، لأنك لو استخدمتي أي شيء تاني في الطاوة، عملتي خبز طاوة أو أي حاجة، ممكن ما راح تزبط لك اللحوح المرة الجاية. فعلشان كذا الطاوة حق اللحوح نسيبها اللحوح فقط. شايفين اللحوح معانا كيف طلع؟ شايفين لحوح اسفنجي؟ شايفين؟ لا يمكن يتكسر منك. لحوح مرة حلو، طريقة مرة سهلة. أتمنى إنكم تجربوا الوصفة. أشوفكم في فيديو تاني، وصفات سهلة ومضمونة. باي باي.